السلام عليكم واهلا وسهلا بكم في قناتي وقناتكم قناة الياس الجزائري. قبل ما نبداو فيديو تاع نهار اليوم ما تنسوا انكم تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد وتدعمونا بال like وال comment. اليوم راح شارك معاكم حضوري لمهرجان اللباس التقليدي الجزائري Traditional Fashion Show اللي نظمته ملكة جمال اللباس التقليدي الجزائرية لميا ميري. والآن ندخل مباشرة إلى الصالة ونوري لكم شوية مقتطفات. هنايا يعني الأسرة الإعلامية والمصورين عم ياخذوا كلمة من ضيوف الشرف ومن محافظة المهرجان. وفي هذا المقطع اللي راح تشوفوه الآن وصول ضيوف الشرف اللي هما فنانين الصف الأول بالجزائر كما الفنان جمال بوناب والفنانة القديرة عتيقة طوبال. مساء الخير، مساء النور، أنا مع الممثلة القديرة عتيقة طوبال. Merci, merci. شكرا لك، والله فرحنا معك ملي كنت صغير وانا نتبعك تحقق الحلم تاعك تلاقيتك. بابا. الله يبارك. يسلمك، صح. مرحبا بكم وان شاء الله لكم مهرجان يعجبكم. شكرا. ان شاء الله السيدة لميا. تحية للسيدة لميا. هشام البلون، السيد الفنانة عتيقه، الفنان عود فؤاد زاهد، الفنان جمال بوناب، ايضا محمد زاير يعني جزائري، وايضا رابح العاصمي، وان شاء الله ما نسيت حتى واحد، ايضا شيخنا الشيخ المحروس خالتي عويشه، راح نشوفوك بعد. لاله عويشه خالتي ولا لاله؟ كيف كيف بيناتنا خالتي. نرحب بكم في المركب السياحي الرياضي الترفيهي ميدنا بارك. لنا الشرف الكبير في احتضان هذا المهرجان اليوم، مهرجان اللباس التقليدي الجزائري، ونحن نفتخر بكل ما هو جزائري. Donc أهنئك سيدتي السيدة لميا ميري. حاجات اخرين مطورين ان شاء الله باذن الله. ان شاء الله. ولميا ميري تتفضل لتجدها معنا تكريم للسيدة دار عزيزه لحضرة معنا في طبعة الثامنة لمهرجان اللباس التقليدي الجزائري. إذا أعطونا تصفيقة حارة public s'il vous plaît، لأن العروض مازالها متواصلة، مازالها متواصلة. لباس. بنكون وصلنا الى نهاية الفيديو، وهذا مقطع لإلي كنت عم ارقص على الموسيقى الرائعة الجزائرية من بينها القبائلي والراي والشوي ومختلف الطبوع الجزائرية اللي غنوها الفنانين في هذا المهرجان. مثل ما شفتوا قدموا عروض ازياء جميلة تقريبا لمختلف الانواع الالبسة التقليدية الجزائرية، وخذوا التكريمات بلا ما ننساو الحلويات الجزائرية اللي كانت حاضرة معنا. تحياتي لكل من سهر على هذا المهرجان الجميل، على رأسهم لميا ميري. وهالآن رانا في طريق العودة لولاية بجاية. نشكركم بزاف بزاف على حسن الإصغاء والاستماع لهذا الفيديو، على مشاهداتكم. نستنى تعليقاتكم سواء مدح ولا انتقاد، مرحبا بكم في قناتي. ما تنسوناش اللايك، وإلى اللقاء، نتلاقاو في فيديو جديد ونهار جديد إن شاء الله.